قاعدة يم القمر، اني يم الحبيب اني. توتة. حبيبتي ست منورة اليوم. احكي لنا هسه عن الحياة الزوجية، عن دخولك إلى بيت السعادة، ايش تسوين، شنو system حياتك تغير، سولفينا. والله ست كل شيء ما بتغير، بس شيء واحد، الطبخ ذبحني، ما دا اعرف اطبخ. طبخي طبخي، مو تخلصيها بس. شو اسوي؟ هذا بصراوي ويدور سمك ويدور مسقوف ويدور. يا ما بس اكل من برا ومسوا وش اسمه هذا، تقلين الاشياء. لا لا، طبخي طبخي. بشر ست، حتى التقلا خرب، ترقت البتيتة. يا جماعة، هذا الجميل القمر اللي وراي حشوفوه مشع في رمضان على 2023. انت ويانا. الله يسلمك ست حبيبتي. جميلة، وراح تشوفوها بشكل مختلف تماما. اي والله، رسمت لي شخصية، لا ما احكي، احسن ما أحلى احكي. توتة. الله يسلمك ست حبيبتي، نورتي الدنيا كلها، وان شاء الله بكل رمضان انت موجودة. انا احبها لان حلوة، وجهها قمر صدق، تحسه قمر يا ربي.